احنا لازم نشموا، يعني عادات في البيوت الاغواطيه لازم يشموا ريحه المسمن، يعني لو كان ما تكونش ريحه ما تكومونديش من برا، العيد ما تكومونديش من برا، لازم تشمي ريحته تنوضك. يعني هذه في عادات الاغواط. prochain عيد ان شاء الله. يسمونا يسمونا الغواط، نشموا ريحه المسمن. ان شاء الله اروح تعيد وندير لك الغدا خروف نشوي. parce que انا خاطيني الحلاوي. ها. ان شاء الله يا رب. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. اهلا وسهلا بكم. يعيشك. قال لك حنايا تتميز الغواط بالضيافه، يقول لك ابا الغوطتين يباهي الشآم واغواطنا بالشهام استخفت. الله الله. يعني.